السلام عليكم ورحمة الله. اليوم برنسو تجربة جديدة، طلبنا من page، طبعا طلبنا حلويات، تمام، تبولة تشوق انا جدا. هنا عندنا طبعا تيجي بهذا الشكل والتغليف والكذا. طلبنا هذا القوزي، التوصيل كان كلش سريع، ما تأخر، حافظ للحرارة. طبعا يجي هذا الكرت، راح نخلي لكم الرقم مال التوصيل والصفحة. قرب لي على اللحم، بس شوف اللحم شلون ذايب. خلونا نجربه. مكوناته لوز وبثيثة وكشمش. اللحم كلش مستوي والبهارات متوازنة والطعم طيب. هسه نجي نسوي فاصل بين الوجبتين، ناكل التبولة. الأمانة كلش طيبة التبولة، لا حامضة ولا فاهية من الملح، كلش طيبة، عجبتني التبولة. هاي الليمون، الله عاشت ايدك. هسه نجي على الطبق الأخير. الله الله. الدولمة طبعا تجي بهذا الشكل. طبعا اللي متابعني بالفيديوهات السابقة، أنا أحب الباقلة فراح أبدي بيها. مستوية والنكهة واصلت لها، يعني داخل الباقلة واصلة. هسه نجي على البصلاية. هذا البصل بهذا الشكل، راح نجرب البصل. بسم الله. مو طيب، حيل طيب، تمام. وهذا المصور ما يتحمل مثل ما تشوفون، واحنا بنقول على فد شيء طيب، احنا نحكي بكل امانه. نجرب البتيته لان صاير عليها النكهه، هاي النكهه. بسم الله. هسه نجرب السلك. رأيي بهذا الشغلات اللي دزيتها، اروح اعوف التصوير وراح اكمل. لا طيب. هذا كلش طيب والبرياني كلش طيب، بس هذا انتهى. نجي على الحلو. طبعا تشكيله مثل ما تشوفون، هذا ورد محمدي، تجي بهذا ال box. نجرب الطعم. طيبة كلش. هذا الإعلان مجاني وهو دعم لأصحاب الأعمال البيجات، تمام. وإحنا مستعدين أي page عنده يسوي أكل إحنا راح نصوره مجانا. وللأمانة إحنا تقييمنا حقيقي 100%. نشوفكم في فيديو ثاني، السلام عليكم. وهاي صفحتهم على الانستغرام وعندهم توصيل.